نسمع بقى من الأستاذ مجدي بعض النصوص هيختارها لنا سواء من القصة الوامضة. هنسمعه 10 دقايق وبعدها نبدأ الحوار. بعض الومضات القصصية لمجدي شلبي من كتاب دموع وشموع. مشاهد: أصابه العمى هنأه المبصرون. استباحة: قطعوا ذيول الدواب هنأ الذباب بعضه. عنوسة: طار الذكر طاردته الملكات. مخطط: تقاتل الجمهور نجحت المسرحية. اتساق: أرنبوهم كثر نسلهم. إغراء: أعجبها الطعم ابتلعت الطعم. رحلة: ودع الفقر استقبله السقم. تفاوت: طبق المساواة بطر الأصابع. استجابة: صب الحقد شرب المتعطشون. وسطية: عاش بين لم يبن. تواكل: كثرت راحته فرغت راحته. هجرة: جاع شبعت الحيتان. ركود: ألقى في المياه حجرا حاقت به الدوائر. حكمة: استقام سيره اصطدم بالحائط. خلفة: عالجوا عقمها أنجبت عاقها. دنيا: حضر الأشرار اكتمل المشهد. بيئة: تغزلوا في القرد انقرض الغزال. وصايا: أوصوا بتكريمه سبقتهم وصيته. بر: خفض جناح الذل. سما: جحود: هطل المطر أنكرته الرمال. اجتثاث: هبت عليه ثروة اقتلعته من جذوره. موائمة: نخلوا الطحين فضلوا الشوائب. ابتلاء: تمرد على الفقر عوقب بالغنى. إنكار: أزعجه ما رآه كسر المرآة. تصاب: دعاه الطيش اعتذرت الصحة. تهيؤ: استطال عنقه استلوا سيوفهم. عقاب: مشى بالنميمة أزلجت. غش: شبعوا من الكباب نبحوا. ملاذ: أرعبها فأر طمأنها ذئب. تحايل: تزلجت قدمه استكملها برقصة. جمرات: رمى بالحجر ارتد إليه. افتضاح: تهذبت الشجرة غادرها البوم. غلو: زاد عن الحد ارتد. مشاعر: مات جوعا أشبعوه لطما. كبد: كون ثروة كومت. رغبات: تمنعت تمتعت. موائمة: اختار الطريق السهل رفع راية الجهل. بعض القصص القصيرة جدا لمجدي شلبي من مجموعة قصصية بعنوان حارة حرنكش. سمر: اكتظت ثلاجة المشرحة لم أجد لجثتي موضعا. اصطحبني صديقي الراحل جلسنا في ظل شجرة نتسامر نضحك كأننا أحياء. طموح: حلم الفأر أن يصبح قطة. في الصباح دخل بطنها ارتدى جسدها فتحقق حلمه. تعاطف:
أعطى وجهه إلى الحائط وراح يبكي على ليلاه. رق قلب الحجر، سقط عليه فأرداه. استقامة. يسير في طريق متعرج على خط مستقيم، يصطدم بالحائط، يكرر المحاولة فلا يعتدل ولا هو يتنازل عن مساره. مآب. في الصباح لملم همومه وألقاها في البحر، تلقفتها سمكة. في المساء انتظرته على مائدة عشائه كي يأكلها. السنة كاد الحائط يسقط، استند إليه أحدهم من الإعياء. في الجهة الأخرى استند عيي آخر، فظل الجدار قائما. قضية. وضعت له السم في العسل، تناوله بنهم. قبل أن يلفظ أنفاسه الأخيرة خنقها. استيقظ من نومه فجأة، وجدها بجواره جثة هامدة. سفه. حافظة نقود تملصت من جيب صاحبها لتراقص غانية وتداعبها. أعمار. من بيوت يسكنها الصمت الرهيب انطلقت صرخات استغاثة، تاهت معالمها تحت وقع أقدام المعزين وهم في طريقهم إلى بيوتهم بعد أن دفنوا المرحوم. أرهف أحدهم السمع، رجع، نبش القبر، لم يتحمل الصدمة، قضى. وقف المرحوم وسط الجموع يتلقى العزاء في منقذه. إيصاد. كعادتي كل صباح أنفح الجزار قيمة اللحم. في الطريق يرافقني كلب، أحاول التخلص منه، ينبح، أركله، يمزق بنطالي، أستغيث بالمارة، يكاد أحدهم يفتك به. أوصدت باب بيتي بإحكام. جاري الذي يتضور جوعا أوصد النافذة التي كان يستقبل منها رائحة الشواء، فقد أنتنتها رائحة كلب ميت. بطالة. بعد أن أعياه البحث عن عمل، وجد ضالته في بيته عاملا لدى زوجته العاملة. فرجة. أمام الحوض الزجاجي الشفاف بطن يتدور جوعا وأيد تطعم أسماك الزينة. طلب المستحيل. طلقني، طلقني، طلقني. كيف أفعل يا حياتي ونحن لم نتزوج بعد؟ ابتسم الندل وهو في طريقه لإحضار عصير الليمون. سادية. حمل مطرقته، بحث عن سندان، أنجب طفلا وضعاه بينهما. رسالة حب. تفتش في أوراقه بحثا عن رسالة غرامية، أخيرا ظفرت بها. حياتي، نور عيني، حبيبتي. اشتاطت غضبا، أكملت: ماذا أصنع في شكها الدائم يا أمي؟ اللغز. أثناء تشييع الجنازة رفع المرحوم الغطاء عن النعش، رأى سيدة لا يعرفها تبكيه بحرارة شديدة، أرخى الغطاء عليه وراح يفكر بصوت غير مسموع من تكون هذه السيدة. وصل المنعوش إلى مسواه الأخير قبل أن يهديه التفكير لإجابة قاطعة، ورغم مرور سنوات على تحوله إلى رفات، إلا أن اللغز المحير ما زال قائما. ثقة. بلغت قمة الجبل، جذبني البعض عنوى إلى السفح. بعد سنوات طوال عدت حيث كنت، فوجدتني هنا. أرمقني بإعجاب وأبتسم. عظيمة عظيمة. تفاوت، عندك تفاوت لأنها عجباني أوي لأبعادها الاجتماعية. جميل. احنا بقى دلوقتي يعني
انا طبعا انا مسجل الملاحظات، هخليها الاخر خالص بعد ما نسمع راي مين يحب يبتدي يتكلم عن المقتطفات دي. وصل معانا الوقت الدكتور صلاح، اهلا بيه. طيب ما كمل يا دكتور، ما انا بسال عشان كده، اتفضل. طيب معلش يا استاذه ليلى، هنسمع الدكتور عيد وحضرتك بعديه. طيب أنا مجدي شلبي عرفته قبل موضوع الومضات القصصية في المؤتمرات الأدبية، لأن إحنا بلديات أصلا. ثم في القصة الومضة، حيث كنت مشاركا متحمسا لمشروعه، وشاركت في تحكيم القصص التي كان يحتفي بها في صفحته المشهورة يعني. ثم كان ما حدث بيننا يعني ان انا ما كنتش قادر اكمل معاه لان العدد كان كبير جدا. دي حاجه. الحاجه الثانيه الاختلاف اللي كان ان انا كنت مختلف فيه، اللي انا قلت عليه الاختلاف. صوتي واصل يا استاذ نشأت؟ استاذ نشأت واصل، بس برضه حاول تقرب الموبايل برضه شويه وانت يعني بتتكلم. اهو كده ماشي. اتفضل. ماشي اتفضل. طيب انا هدخل الى النصوص على طول. سمر واللي هو بدأ بيها، إلى جانب الكثافة والإدهاش سرد فانتازي يعتمد على الأنسنة المستحيل اللي هي حركة الموتى، كما لو كانت تلك حياة أخرى وتقودنا دلالتها إلى عالم ما بعد الموت وحياة الروح وحتى حساب القبر. يعني مادام في حركة وفي حياة، وهم استظلوا جنبها وما لقوش مكان. التعليق ده على قصيدة، على قصة ايه، على قصة ايه يا دكتور عيد؟ التعليق ده على قصة ايه؟ انا كتبت سمر، القصة الأولانية. سمر، ايوه اتفضل. ايوه اتفضل. ماشي. طموح. ايوه. حلم الفأر أن يصبح قطة. في الصباح دخل بطنها ولم يقل أنها التهمت، لأن ده ما بين السطور، لأن دي قصة قصيرة جدا، لأنها بتعتمد على التجسيد. ايوه صح. لكن المعنى يصل من داخل بطنها ارتدى جسدها فتحقق حلمه ان هو كان يصبح قطة. هو نفسه اصبح قطة، لانه هو لما القطة التهمت الفأر صار جزءا من جسدها. يعني ده ارتدى جسدها. فكرة عميقة جدا فعلا يا دكتور. ده مجاز ايه؟ ده مجاز. بقول فكرة عميقة. فكرة عميقة جدا. طبعا يقصد أن بطنها هضمته وأصبح جزءا من جسدها، أي جسد القطة التي حلم أن يكونها، فكانها بالتهامه سخرية مريرة أو كوميديا سوداء. تعاطف، قصة قصيرة تعاطف. أعطى وجهه للحائط، راح يبكي على ليلاه، رق قلب الحجر، سقط عليه فأرداه. طبعا ليلاه وأرداه ماشي. يعني هنا الناس بتعبق مع انها قصة قصيرة جدا وليست ومضة هنا يعني. ورائعة جدا والله، ورائعة جدا. يعني ممكن نسميها الاثنين، عشان كده المسميات لازم تتسع زي ما انت كنت بتقول دلوقتي يا استاذ نشأت. راح يبكي على ليلاه، رق قلب الحجر، سقط عليه فأرداه. سخرية القدر، يعني ما نسميه يعني كما دي سخرية القدر. ايوه يا دكتور عيد، صوت بعيد. النهاية المفاجئة يعني السخرية الكارثية المريرة، التعاطف الذي يقتل أنسنة الحجر جعل له قلبا يرق، لكنه فعل ما فعلته الدبة التي قذفت صاحبها بحجر لتهش الذباب من على وجهه. يعني هنا السخرية المريرة الكابية يعني وأنسنة الحجر. استقامة، يسير في طريق متعرج
على خط مستقيم. التناقض هنا، التناقض اللي موجود متعرج ومستقيم يؤدي به للاصطدام بالحائط، يكرر المحاولة فلا الطريق يعتدل ولا هو تنازل عن مساره. لماذا الشرح هنا؟ تلك نتيجة حتمية. لا هو فلا الطريق يعتدل ولا هو يتنازل عن مساره. ده أنا شايف إن القصة إنه يعني يؤدي به للاصطدام بالحائط. يعني دي جملة كاملة يعني هنا يعني مآب في الصباح لملم همومه وألقاها في البحر، تلقفتها سمكة. في المساء الله في المساء انتظرته على مائدة عشائه كي يأكلها. يعني رائع. الهموم رماها في البحر، والله. التهمتها سمكة، السمكة اصطيدت. ده اللي ما بين السطور الذي لم يذكر، والمساحة التي يتركها المؤلف في النص القصير جدا، المساحة التي يتركها للقارئ لخياله، أو ما بين المحذوف، ما نسميه المحذوف. هنا المحذوف هائل وله دلالته الرائعة. يعني اللي هو إيه؟ ألقاها في البحر، تلقفتها سمكة في المساء، سمكة في المساء انتظرته على مائدة عشائه فيأكلها، اللي هي اللي انتظرته بين الهموم. والهموم اللي التهمتها السمكة التي اصطيدت، حد صادها واصطادها وده اشتراها أو هو اللي اصطادها. يعني اللي هو هنا عدم الهروب من القدر، لا تستطيع أن تهرب من أيوة، القدر. ده النص ده الحكمة بقى. الحكمة اللي هو أيوه. مصمم يخليها مرتبطة بس فقط بالقصة الوامضة. لا، الحكمة موجودة في هذه القصص القصيرة، إلا إذا قلنا عليها أنها قصة وامضة حسب تشكيله. ومن هنا يعني ما أراه دايما إن هو من ما أراه دايما إن لابد من ترك مساحة المساحة للاثنين، يعني للومضة والقصة القصيرة جدا. المهم ان يكون في نص، يكون نص جميل. الرمز هنا هو الأساس في المآب. الرمز هنا هو الأساس، حيث تحاصره الهموم وترتد إليه. الأنسنة أيضا هي الأساس في أغلب قصصه، في الأساس يعني. في هذه القصة بالذات الصنعة بادية والعقل الواعي، وده موجود. ما في مانع ان يبقى فيه وعي وصناعة بادية، ولكن ألا تكون هذه الصناعة والعقل والحكمة ألا تكون مفتعلة. هنا ما هيش مفتعلة، وده الجميل في القصة. وده اللي سألته الأستاذة ليلى، تفصيل القصة على الفكرة فقط ده ماهوش كويس، ماهوش موجود. يعني هنا قصدي يعني أنا بشرح يعني اللي أنا بقوله. وإن كانت هي سمة تطغى على أغلب كتاب القصة القصيرة جدا والومضات التي قرأتها، مش عند مجدي شلبي يعني. الواعي وشدته التي قد تحيل النص إلى خطاب وعظي، ولذا يتجمل بالمفارقة والفانتازيا والأنسنة. جميل يا دكتور والله. وصل الباشمهندس هشام صراحة الأستاذة ليلى حاجزة قبلي بعد ما تتكلم. أنا هتكلم بالظبط. أنا أسمعكم، أنا مستمتعة بالحديث بتاعكم. لا قولي، لا سمعينا، ما أنت برضو عندك يعني حتى أشارك فيه كده التاتشات، ممكن أقطع منها بعض قصة الومضة وحاجات زي كده. سمعينا انطباعك، لأن أنا حاسس إن أنت عندك كلام عايزة تقوليه. اتفضلي. كنت بقول مع الإيقاع السريع للواقع يلوح في الأفق أجناس غير مألوفة في قائمة الفنون والإبداع للتعبير باللون أو النغم أو الكلمة.
فيهل الأستاذ المحترم مجدي شلبي بجنس جديد يثير الجدل. القصة الومضة والقاف قاف جيم، فيقدم لنا كبسولة تتركز فيها عناصر الإبداع من لغة رشيقة، فكرة أو موقف يعتمد فيه الحدث على التضاد والمفارقة وإثارة الخيال والدهشة. وها أنا معكم أستمتع بمعالم القصة الومضة وفعلها وردود فعل الواقع الأدبي فقط. هذا ما عندي. أنا مستمتعة بالحديث مع الأستاذ مجدي شلبي. طيب مين يحب يعلق؟ انا احب اعلق. اتفضل. جاي اخر واحد يا باشمهندس يعني. خليني اخر احنا واحد. لازم نعاقبك يعني، لازم الأستاذ نعاقبك مجدي. باي طريقه. حاضر معانا ومنورنا وكلمنا الله كلام مهم كتير والله. مين بقى قبل الباشمهندس هيكلمنا؟ في حاجه لسه يا دكتور عيد؟ في انت بتدخل ممكن. كده اهو. ايوه في الأستاذة طب قول أطلال يا عايزة جميل. تتكلم يا جماعة. مين؟ طب هنسمع ممكن أحكي دكتور رأيي؟ عيد هيكمل وبعدين ناخد الاستاذه اطلال بعد كده. يلا اتفضل يا دكتور. رسالة حب. رسالة حب تفتش في أوراقي عن رسالة غرامية. أخيرا مسموع أنا؟ سامعك. اتفضل. أخيرا ظفرت بها استشاطت غضبا أكملت ماذا أصنع في شكها الدائم يا أمي. المفاجأة عنصر أساسي في القصة القصيرة جدا رغم أنها مكررة في الأفلام والمسلسلات وتبنى عليها فكرة قصة طويلة أو مسلسل أو فيلم، إلا أنها صيغت بحرفية وفنية عالية وخبرة بالقصة القصيرة جدا، الاختصار للأحداث في كبسولة وترك مساحة لما بين السطور. الومضة. أنا هدخل على الومضة لأن أنا قريت الاثنين ومش هتكلم كتير ما عادش يعني. الومضة صنف أدبي له شروطه وصفاته وطريقته، بنية سردية عنوانها ومتنها مرتبطة من بضع كلمات تحقق الإبهار والدهشة والنهاية المفاجئة وغير المتوقعة. ورغم أن كتابها الأول كانوا يشترطوا في البداية شرطا بلاغيا هو اتكلم عنه دلوقتي وقال البديع يعني كالجناس والطباق، وهو ده الكلام ده انا كاتبه قبل ما يتكلم هو. وهو ما اختلفت فيه مع الأستاذ مجدي لأنه في كثير من النصوص تحولت إلى ما يشبه الصور البلاغية وتجاهلوا السرد الحكاية الحدوتة اسمها نفسه القصة الومضة لتختلف عن شعر الومضة. والغريب أن نصوص الأستاذ مجدي شلبي جاءت مطابقة تماما لأهم ما فيها وهو الحفاظ على السرد الحدوتة رغم الحكمة والرمزية والعظة ورغم وجود الجناس الكامل وغير الكامل مع وجود المفارقة وعنصريها الذي يخالف كل منهما الآخر ويكمله في نفس الوقت، المفاجأة والتناقض مع التماهي مع العنوان الذي هو كما يقال عتبة النص، وهو هنا العتبة والدلالة والرمز والمعنى. هقول نموذج واحد بس، نموذجين يعني كده بس يعني مفيش أكتر من كده يعني. إنما استباحة قطعوا ذيول الدواب تكسر الذباب. تكسر الذباب، فرح الذباب، هنأ الذباب او ايوه هنأ الذباب بعضها. عشان تعرف ان انا حافظ يا استاذ مجدي. ايوه لا ده قول يا سيدي. نماذج جميله يعني. يعني وتحس ان الجزء الاولاني او المقطع الاولاني هو كان بيسميه يعني هي بتبقى مقطعين اللي هي وقال ان ده بيختلف عن ده،
لا ده هنا متواصل مع بعضه، يعني او مش متواصل، ده مترتب عليه. ده لما اتقطع ذيول الدواب خلاص مش هتنش جميلة. الذباب، فهيكتر طبعا. فرح الذباب لن يهشه لن تهشه الذيول التي قطعت. ده نموذج ثاني، إغراء. أعجبها الطعم ابتلعت، أعجبها الطعم. الله الله، الطعم والطعم الطعم وفيها رغم ان هنا ايوه رغم ان هنا في جناس، الا ان وفي حكمه، انما في جمال النص ماشي مع بعضه ومتسق. يعني اعجبها الطعم، واحد يعني ابتلعت الطعم، يعني هو كان قصده يغريها لحاجه خيال القارئ بقى يتسع، بقى هنا يتسع لحاجات كتيره. قول بقى خدها وداها فين، عمل فيها ايه، مش عارف ايه، اغراها. يعني انت بتدي كبسوله تفتح افاق نهايات مختلفه. الجناس الواضح وغامضه عبقريه، قصه تتسع للسرد في صفحات اختصرت في 5 كلمات، ويمكن هنا حذف العنوان اللي هي إغراء. ومن ثم تأتي أحد نقاط خلافي مع كتاب الومضة، لأن الومضة أساسها العنوان عندهم. ماشي، نرجع تاني للعنوسة. طار الذكر. لا احنا خدنا نموذجين وقت يا دكتور عيد، انت قلت هنقول نموذجين، خلاص فانا احاكمك بما قلت. انا عموما انا عندي، لا ده انا كاتب 7 نماذج اهو، خلاص ما عنديش اقول منهم حاجه. خلاص ناخد العنوسه. لان السرد اخذ 4 سطور اهو نهايه، ولان السرد كثير والحكايات لا تنتهي، وفي كل حدث او تفصيله او لقطه او مشهد او صوره يمكن بناء قصه سرديه ومضه قصيره جدا، قصيرة، نوفيلا، رواية. وبحكمة التطور لا نعرف ماذا يخبئ الغد من تنويعات وإضافات وحذف. لا تزال الكلاسيكيات تبهرنا كما تبهرنا الفانتازيات والأساطير والماورائيات. فلننتظر الغد وما سيأتي به في عالم السرد الجميل المبهر. شكرا يا دكتور، والله يعني اوجدت وانجزت. حلوه، اوجدت وانجزت دي اسمها ايه بقى؟ جناس ولا طباق؟ اسمها ايه؟ اوجزت وانجزت بقول يا دكتور عيد. ايوه حبيبي. طيب احنا دلوقتي هننتقل للاستاذه ليلى، وبعدها نسمع الاستاذه اطلال اللي اذا هي تنازلت لها عن مكانها. ما انا اتكلمت خلاص. فكره نسمع الاستاذه اطلال، اتفضل. استاذ اطلال من اول حلقه. بس هي الاستاذه اطلال معانا؟ ايه معاكم. يا استاذ جمال بقول لك بنحل بكلامك الحلو، فبنحب نسمعك في الاخر شويه بجد. اتفضلي يا استاذه اطلال. القصص اتفضلي. تندرج تحت عنوان جوامع الكلم، يعني اللي بيكتبها بيكون نوع من انواع الذكاء والعبقريه كثير كثير حلوه، اني سطور تنفهم كما هي، يعني بشكل عام كل اي شخص بيقراها بيفهمها مثل ما الظاهر، بس في قصص بتنفهم بين السطور، قص يعني بده يفهمها بحسب موضوعه وبحسب ما حوله. وحتى في بعض القصص عم تكون فيها حكمة دي بدون جدل، يعني أكيد بدها تكون حكمة أو في أمثال شعبية بتنطبق عليها. يعني هي بشكل عام كتير كتير رائعة القصص، أنا عجبتني كتير، وأنا من الأنواع اللي بحبها كتير كتير القصص القصيرة، لأنه مثل ما عم أقول هي كلمة اختصرت العبارة لحتى توصل المعنى، كل ما كان في عمق أكثر بالكلمة. الله عليك يا والله صحيح. طب ايه اللي في حاجه بالتحديد ممكن تقول لنا مثلا ولو 3 عناوين كده عجبوكي قوي قوي في ذاكرتك يعني؟ هبط المطر أنكرته الرمال، كتير كتير حلوة. وفي عنا حضر الأشرار اكتمل المشهد، يعني هي الحياة لأنه لا تخلو من الأشرار، وبتكتمل هم ضرورة حياة، يعني هم ضرورة حياة تمام. الأشرار يعني.
مم. في امور في قصص بيناتهم كانه المعنى بقلب الشاعر. يعني في عنا تبعية السمكة كتير أيوة. كتير حلوة، رمى همومه بالبحر وتلقفتها سمكة فكانت في المساء، يعني اني امامه على العشاء، انا ما اني قدامهن لانه عم بقولهم بس دي عبقرية يا دكتور يا أستاذة أطلال، دي قصة عبقرية. في يعني كده كام قصص عبقرية هنا منهم القصة دي. قرأتهم عدة مرات كتير كتير، يعني حتى أقرأهم بصوت مرتفع، كتير حلوين، ومثل أيوة ما أيوة. في كتير في معنى بقلبهم، بقلب الشاعر، المعنى بقلب الشاعر، وكل شخص أيوة عم يفهم مثل ما ظاهر حوله من أحداث وأمور. يعني شكراً كتير. أيوة يا أستاذ. أيوة. ألو، أيوة معكم. إحنا ما في غير سمعناكيش كويس. بعض القصص اتهمت بقول بشكل لي إحنا عام، ما وبعض سمعناش الربع دقيقة اللي فاتت دي. اتفضل. كنت عم أقول إني غير شبع من الشباب نبحوا ملاذ أرعبها فأر طمأنها رائعة جدا جدا جدا. في عند هايل تزلجت قدمه استكملها برقصة. هي في معنى، يعني مثل إذا إنسان وقع بموقف محرج مشان ما يظهر إحراجه، تمثل بأنه هو كان يستدعي هيدا الأمر. يعني في لغز هون كتير كتير رائع. أنا هي القصص القصيرة كتير بتعجبني، ومن الأمور يلي بتخليني أتمتع بعقلي فيها. يعني مثل ما عم أقول لك، أنا قرأت عدة مرات للقصص لأنه مستمتع فيها، رائعة جدا. وشكرا. جميل والله. اقول انا طب بقى يا في استاذ تاني محمد، يعني في رأي عام آخر؟ نعم. اديني بقى دقيقه كده. في ملاحظات تانية يا أستاذة أطلال هتقول إيه؟ لا شكرا شكرا. احنا نشكرك على الإطلالة الجميلة دي، وفعلا يمكن كثير من النقط اللي أشرت ليها أعتقد معظمنا حاسس بيها، حاسس بتفردها وجمالها. خصوصا في هنا لقطات عبقرية أنا بسميها لقطة وهي قصص، يعني بس أنا بسميها كده بيني وبين نفسي. يعني زي سمر ومقال وتعاطف فيها الدم الخفيف وبننقل على وتفاوت وعبقرية التفاوت ده، الموضوع المساواة بين ببطر الأصابع. دي فكرة الواحد لازم يقعد يفكر فيها كثيرا ويديها معاني طويلة جدا، وهي فكرة لم تخطر على البال. يعني فكرة في منتهى الجمال. بصراحة بنحيي الأستاذ مجدي على هذا الجمال الموجز جدا والمختصر جدا والممتع جدا أيضا. هنسمع بقى مين الوقت انا قاعد اتكلم انا بس عشان حد يقول انا عايز اتكلم. انا عايز اتكلم يا استاذ محمد. انا طيب انت طب ممكن نسمع الباشمهندس هشام ولا ايه رايكم؟ هنسمع الاستاذ المهندس هشام وهيستغرق بس 7 دقايق اقصى حاجه، وبعدها انا ما اعرفش نفسي اسمع راي او انطباعات الدكتور صلاح اللي سايبنا كده وما بيتكلمش خالص، مش عارف ليه، مخاصمنا ولا حاجه، ما حدش عارف. طب قول بقى، قول يا باشمهندس. دلوقتي انا طبعا بحيي الاستاذ مجدي شلبي، ولا اخفيكم سرا ان انا اول مره اتعرف على انتاجه الفني، وحاسس ان انا خسرت يعني وقت طويل ان انا ما شفتش الانتاج ده. انتاجه الحقيقه انا قادر، الاستاذ مجدي شلبي، ويمكن وعايز برضو اعرف منه هل انطباعي ده صحيح ولا لا. انا قادر افرق جدا، هو نجح جدا انه يعمل فرق بين القصه القصيره جدا والقصه الواضحه. الفرق ده في البناء اللغوي نفسه بتاع الحاجتين مختلف تماما. ولذلك قصه قصيره جدا غير الومضه. ازاي الاختلاف في بناء اللغه نفسها؟ في بناء اللغه احنا اتكلمنا فيها يا باشمهندس، انت جيت متاخر والموضوع ده اتكلمنا فيه. ممكن لو توفر وقت في الاخر خالص، في اخر الحلقه نبقى نتكلم فيها النقطه الفرق بينهم، يعني عشان بس ما نكررش الوقت وما ناكلش من وقت الاخرين. انطباعي انه انقل على حاجه ثانيه، انقل على نقطه ثانيه بعدين. الحكايه القصه القصيره جدا ما احنا اتكلمنا فيها، لا بدايه نعيدها في اخر الندوه بعدين. طيب الومضه عندها ليها سؤال وجواب، يعني قصدي مقدمه ونهايه معتمده على المقدمه دي. ده اللي انا حاسس، واخد بالك؟ فدي عجبتني قوي. ايوه
ليه بقى؟ لانها بتديك الفكره في ثانيه واحده، في ومضه واحده، ايوه وفي أيوة. عنوان، واخد بالك، وبعدين حاجه وبترد على نفسها بتقفل على طول. حصل كذا فحصل كذا، والحكايه دي بتدي معنى متكامل. من الحاجات اللي هي يعني عجبتني جدا لو دخلنا في المعنى اللي هو الاستقامه. ثانيه واحده بس عشان اجيبها، لان انا استقامه. الراجل بيتكلم بيقول لك يسير في طريق متعرج على خط مستقيم. المجتمع اللي حواليه، المحيط بيه ده مش مظبوط، هو رايح جاي. الراجل نفسه مستقيم، صح. الراجل ما بيعرفش يمشي في ده، هو بيعبر عن حاله اجتماعيه. هو لو مشي بالظبط في الخط، في الطريق المتعرج اللي هو المجتمع اللي حواليه، اكيد لازم يصطدم، ما ينفعش. هو لو كان في مجتمع تاني مش هيصطدم، لكن المجتمع ده بالذات هيصطدم فيه. ليه؟ الطريق لا يعتدل ولا هو بيتنازل عن مساره، هو عايز يمشي في خط مستقيم، هو مش عايز يرتشي، مش عايز بيتعثر وبيخبط هنا وهنا. فدي يعني على قصه كثيره جدا زي قصه استقامه، اعتقد انها لها معاني، يعني معاني ابعد كمان من الكلمتين اللي انا قلتهم دول. وعلى ذلك تقدر تقيس القصص الثانيه، كل قصه قصيره جدا لها فكره. عشان اخد بس واحده من الومضات اللي عاملها مجدي شلبي، باحه تعوذير ذباب هنأ الذباب طبعا، يعني مقدمه ونتيجه على طول، او عنوسه قال الذكر فردته المريض. ده حاجه بترد على مخططات الجمهور. نجحت المسرحيه تنجح امتى؟ لما يحصل خلاف. اما يحصل خلاف على المسرحيه فعلى طول المسرحيه دي نجحت. لكن لو الجمهور كله على نسق واحد، الناس هتنسى المسرحيه نفسها. لان زي ما بنقول معنى في بطن الشاعر، اي حد عايز يظهر، اي مثلا شاعر او اديب او مغني او اي حد بيعمل حاجات فيها اختلاف او فيلسوف، فبتبص تلاقي ان وجهات النظر المختلفه اللي هي بتبص يعني اراء مختلفه لدى الناس بتسري العمل بتاعه، وبتخليه ان هو يظهر في ده. او زي ما تقول برضه بمعنى مش مقصود، لكن زي خلت تعرف لكن مش بالظبط. انا عجبتني جدا القصص القصيره، وعرفت افرق بينهم من غير ما اسمع الحوار بتاعكم، وده يدل على نجاح مجدي شلبي. ان انا ما عنديش خلفيه خالص عن الحوار اللي عن الموضوع ده، يدل على نجاح هذا الرجل. انا فعلا قدر يعمل التمييز ده بين. اشكر الاستاذ مجدي شلبي، ونفسي فعلا يعني استفدنا جدا معانا، وفعلا هذا الرجل بيعمل حاجه جميله وحاجه فعلا جديده. احنا في حاجه ليها ان الناس فعلا تعمل اشياء جديده. هو مش حاجه جديده مالهاش جذور، لا، اللي هو عامل ده ليه جذور القصه القصيره جدا لها جذور اللي هي القصه القصيره نفسها، وليها جذور القصه. فهو مطور الحته دي في القصه جدا لانها هو الاستاذ دي على فكره الاستاذ مجدي عامل مقدمه طويله في هذا الموضوع، ومفيش حاجه بتنبت من فراغ. يعني هذا يعني انا بعبر باختصار شويه عن اللي هو قاله، لان يمكن هو لما يجي يختصر الاختصار السريع ده هو يعني باعتبار ان لهذا ولكن طبعا مهدي او مكان، انما هي اسبابيه كثيره موجوده. بس انا ليا بس درويش قال لما اسمعني بس لحظه، درويش بيقولوا له انت متاثر بمين؟ اللي هو الشاعر. طبعا انا متاثر بجميع الشعراء اللي اي حد قريت له متاثر بيه. كل دول بقوا ايه، نقط كده، نقط تجمعت وطلع. ما فيش حاجه، ما فيش قصيده تخرج من الفراغ ولا عمل ادبي يخرج من الفراغ. يعني كنت عايز اكمل على حاجه، انه الحاجه الحلوه اللي عند مجدي شلبي الانهاضات اللي هو عاملها دي بتثير الدهشه جدا. وده لو الفنان او الاديب اثار دهشتك، لفت انتباهك، خرجك من الركابه خرجني انا من الركابه اللي انا فيها، فده في حد ذاته
يعني قيمه جديده هو اضافها. فاذا الفنان الدهشه وقدر ان هو يديني حاجه وفيها منطق، حاجه جميله جدا. لكن انا برضه اسال مجدي شلبي، هو انت دراستك في الاصل كانت ايه يا استاذ مجدي؟ هل انت مهندس او رياضي او بتاع رياضيات؟ اصل انت بتعتمد على منطق رياضي في القصه الوامضه، فانا افتكرتك درسه المنطق الرياضي اللي هو ايه؟ هو مين الناس يا جماعه؟ دي مالهاش دعوه بيه، هو بيسالك عشان هو لمس انا ما في شيء ايوه الله ينور عليك يا حاجه في شغلك، هو ما بيطلبش تفسير. استاذ مجدي، انت انا ما وصفتش بقول لك، انا مش بسالك دراستك الاكاديميه ايه، انا رصدت انك انت عندك منطق رياضي. منطق هندسي او رياضي هو بغض النظر نفسها يعني. انا ممكن ارد عليك. المنطق الرياضي ده اساس في مشترط في القصه، والدهشه اساسيه في القصه القصيره جدا وفي القصه الوامضه، لان لابد ان تصيب بالدهشه. اذا ما كانش تصيب بالدهشه يبقى ما بقتش قصه قصيره جدا ولا يعني أيوة. اساسي أيوة. اساسي. ماشي. طيب انا بس عايز اصحح عشان ما حدش يفهمني غلط. يمكن الدكتور صلاح اكثر واحد فهم اللي انا بقوله. يا استاذ مجدي، منطق رياضي بدون ان تكون درسه، مما يدل على ان حاجه كويسه جدا اللي انت عاملها. يعني انت عملت ده من غير اصلا ما تدرس منطق. المنطق الرياضي بيقول لك في عبارات منطقيه، مثلا اذا كان اللبن ابيض فمثلا الرجل يمشي في خط مستقيم، فالعباره دي هل تتسق ولا لا؟ ففي المنطق الرياضي في حاجات كتير جدا بتتقال في هذا الموضوع. انت لميت الموضوع ده من غير ما تدرسه، وده شيء ممتاز. ده بس حبيت ان اقول لك ان انا معجب باللي انت عامله، لانك يعني انك لم تدرس المنطق الرياضي ولكنك استخدمته بحرفيه بالغه بدون ان تراه يعني. واهنئك على القصه الوامضه، واسف ان انا اطلت في هذا نتنا. دلوقتي انا الدكتور صلاح اعتقد الاستاذ من الاول يبقى مين اللي ماسك التقديم يا جماعه؟ طالما النهارده الاستاذ هو اللي ماسك، لانه يا باشمهندس الصوت بيروح ويجي بتنقلنا المجموعه الثانيه. اتفضل يا دكتور صلاح اتفضل. اولا انا بحب ارحب بالاديب الجميل الاستاذ مجدي. كان لي الشرف ان انا اشاهد مولد القصه الوامضه على يديه، وهي فعلا حاجه جميله وحاجه مكثفه، وهي خلاصه الخلاصه على فكره. يعني الراجل بيعمل لنا حاجه اسمها خلاصه الخلاصه. اتنين، بالنسبه لما طرح حول عنوان القصه الوامضه، هو قد يكون مناسب مثلا، لان في احيانا بتبقى مسابقه فكل واحد بيعنون القصه اللي بيشارك بيها بعنوان محدد، فدي عشان يحصل فيها تمايز يعني. اتنين، العبره في القصه الوامضه بالصياغه مش بالعنوان. طالما تم صياغتها صياغه صحيحه زي ما سمعنا، القطه وقصه الخط المتعرج والسمكه وكل الحاجات الحلوه اللي سمعناها ديت، ده مؤشر ان كل عصر بيطرح لنا نوع من انواع الاشكال الادبيه اللي مستحدثه، واي شكل مستحدث دايما بيتم مقابلته مره بعدم القبول، مره بالتفاوض، لحد ما بيفرض نفسه. وانا اظن ان القصص اللي قالها الاديب مجدي فرضت نفسها على المتلقي بما تملكه من جمال في الصياغه وفلسفه في الطرح والعرض. احنا امام شكل جديد، هذا الشكل هيواجه بعض الاعتراضات زي ما حصل مع الانتقال من الشعر التفعيلي للشعر الحر، زي ما حصل مع قصيدة الناس، زي ما حصل مع غيره. والتطور الحالي في العصر اللي احنا فيه بيسمح بمثل هذه الاشياء التي تعبر بسهوله وبسط وسرعه تناسب العصر اللي ابتدى المتلقي فيه يعني يبتدي عايز حاجه خفيفه تديله المعنى خلاصه الخلاصه، وبعد كده بقى لما يحب يتوسع يقرا بقى في الطريق مفتوح قدامه. هذا اللون جميل، وانا برحب بالاستاذ مجدي شلبي منا، وبرحب بكل اعضاء الصالون بصراحه على هذه الاستمراريه وعلى هذه الاراء المفيده. وهذا هو ما عندي، لاني جيت في الاخر، وويل لمن ياتي اخيرا، لاني ما بحبش اكرر دايما ما اتفق عليه
من آراء جيدة قيلت في الأديب مجدي شلبي. شكرا. والله يعني انت الحقيقه قلت كلمات مهمه يا دكتور صلاح. انت لك محاولات في قصه الومضه ولا مفيش؟ لا انا كنت بستمتع بيها وكنت مع المحكمين مع الاستاذ مجدي من كام سنه من اول ظهور هذا التيار، وفعلا كان شيء جميل. يعني بقول انت ابدع، يعني لك ابداعات في قصه الومضه وقصه قصيره جدا. لم اشرف بهذه الميزه لانها شيء كما يقولون السهل الممتنع، يعني ما حدش يقدر يعمل حاجه فعلا، وربنا بيسر لكل واحد نقطه ما يعرفش يشتغل فيها غيره. يعني السطرين بتوع القصه الوامضه دول مش سهلين، دول خلاصه، ممكن يكونوا خلاصه روايه 200 ورقه، ممكن يكونوا خلاصه قصه 17000 كلمه، ممكن يكونوا خلاصه تجربه حياتيه على مدار العمر كله. فمجرد انك تشخ بكلمات محدده في اطار محدد بشكل جمالي يستدعي الذاكره ويستدعي التفكير المنطقي في الحدث، ده موهبه قد لا يتفرد بها الكثيرين وانا بشكر الاستاذ مجدي لان هو فعلا قدم لنا لون مهم، ولون انا اتوقع ان هو هيفرض نفسه، لان القصه الومضه ما فيهاش حل وسط، اما ان تكون او لا تكون. يعني حتى لو حد كتب كلام شكله كده منمق برضه هيقع، لان هي يعني فيها بتشتبك مع الاقوال المأثوره من حيث قوه التاثير وليس من حيث البناء الفني. البناء الفني مختلف خالص، انما قوه التاثير بتاع القصه الومضه هو عباره عن مفردات جديده في العصر الحديث توازي من حيث التاثير فقط. الصوت يا جماعه، الصوت. على اي حال مره اخرى الدكتور صلاح عن قصه الومضه انا يعني معاه في حاجه، ويمكن او نقدر قصه قصيره جدا وقصه هي يعني هي العمل المستقبل، يعني مش هنقول بقى زمن الروايه وشعر ولا زمن كذا، قد يكون المستقبل. حاليا سامعينك. ايوه. واحنا مره ثانيه برضو الابداعات الجميله التي يصل بعدها الى حد العبقريه، بلاغه الكلمه ويحمله عمق المعنى ويحمله ممكن حتى في نفس اللحظة التنبؤ بالمستقبل. ده فعلا زي ما قال الدكتور صلاح نوع من أنواع الإعجاز الأدبي على الأقل في بعض هذه النصوص.